ايه اللي فينيسيوس عمله ده؟ فينيسيوس يفضح اسبانيا وتصريح جريء جدا. انا تقريبا يا ابو الكباتن بقيت حاسس ان فينيسيوس مش هيخرج من ريال مدريد علشان سوء مستواه او كده، لا ده هيخرج علشان تصريحاته ضد اسبانيا بسبب العنصريه، مش عارف يعيش في اسبانيا والجمهور الاسباني مش طايقه. خليني الاول اقول لك فينيسيوس قال ايه. قال اتمنى ان تتطور اسبانيا وتفهم مدى خطوره اهانه شخص بسبب لون بشرته. خد بالك من الكلام اللي جاي، لانه اذا لم يتم تطوير الامور بحلول عام 2030 فيجب تغيير مكان اقامه كاس العالم. بوم، دي ضربه قويه لاسبانيا، وفعلا حطها في مأزق لانه شاكك بصحه اقامه كاس العالم 2030 في بلد يعاني فيه اللاعبين ذوي البشره السمراء بالعنصريه، وده خلى كل العالم الكروي يبص للموضوع بعين تانية. اللي بيعاني منه فينيسيوس انا كمان ممكن اعاني منه. الاعلام الاسباني طبعا ما سكتش وشن حمله هجوم كبير جدا ضد فينيسيوس ومنتظرينه يعتذر، لحد ما طلعت صحيفه كادينا كوب الاسبانيه وقالت ان فينيسيوس لا ينوي الاعتذار عن تصريحاته او حتى تصحيحها، لان هو شايف انه اتكلم كتير ومفيش اي حلول. بينما في ريال مدريد بقى ابو الكباتن رفض النادي الظهور في الصوره خالص، وبيشيروا الى انه راي شخصي للاعب. فانت ابو الكباتن ايه رايك في تصريحات فينيسيوس؟